لك تعال، لك تعال، تعال سوي satellite، خواتك راحت الاشارة من يمهن. اوه والله موتتني، صار لك ساعة تعال وتعال تعال وتعال، اجيت. يلا ولك، طالع من مسلسل مال نور ومهند، يردن يشوف انا خطية. يلا. هاي راح اسوي. اجت الاشارة، والله موتوني بيها. اجت؟ لا بعدي ما جاية. وهسه؟ لا بعدي ما جاية. وهسه؟ والله بعدي ما جاية. يلا راح نخلص المسلسل، نريد نشوفه رحمة لوالديك. دي يلا هسه ما تقولي لي مسلسلة ومسلسلة، والله موتيني تموت. اللي تقول ما ادري شكو، هي مسلسلة واذا ما شفتيها فدي شوية ويعيدوها. دي يلا موتتني، اريد اشوفه. هسه اجت بعدي. اي اجت خوش، هاي راح اروح اشوفه. يلا bye bye. مشكور مشكور دعمناك. ايه بس هاي اللي محصلينه احنا، مشكور ومشكور، والنبي هذا الملك يطيح حظي والله. يا الله شو وقت الله يخلصنا من هاي القرية، طيح حظي. لا satellite بخير، لا الطام بخير، ما افتهمني شو وقت اخلص انا من هاي السالفة ما ادري. ايه انت ظل، ايه هاي سوالفك، اكضك اكضك، وين تروح يعني مثلا؟ الله كريم. ميارو ميارو الدبة ب500، ميارو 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 الدبة ب500، ميارو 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 الدبة ب500، ميارو. ابو الميار وقف، رحم الله والديك، هنا ما عندنا دبتين. يا حبيبي شو تريد دبتين؟ تدلل، اعطينا 1000 دينار. شنو السالفة 1000 دينار؟ بيش دبة؟ دبة ب500، صار لي ساعة صيح حتى صوتي راح. هسه ما تقول لي دبة ب500، سوي لنا بربع من هنا، ذن خواتك يتامى. اما عدل بدل، انا ما عندي خوات، رحم الله والديك، فهمني، احكي عدل. شنو السالفة؟ ايش بيك بابا؟ فهمني، اريد دبتين رحم الله والديك. عمي خذ انا دبتين ببلاش، رحم الله والديك، لا تسوي علي، ما له خليق والله راسي يوجعني، وهاي خلنا نروح بستوته ما بيه بنزين. خش يلا تعال اذن دباتك، يلا. روح، ما اريد النوب تعطيني اياها عطية. روح عمي روح، روح بس تتبيع يوميا هذول اهل الميار وتاسين الشارع ترس. النوب انا صرت مو زين، وانا ما ادري شلون ممسوك من يمه، باوع عليك كاط لك سيف خشب ما ادري شنو، تضحك علي على الوادم. يلا يلا في مال الله. يلا يلا والله ما ودت تموت، هي ستوته وجوز تشتغل بيها زاير. هي يا الله هسه ما افتهمني، لا العامل بيه حظ لا القرية بيها حظ، والله مالي يهجمون علينا هسه ويحرقوها حرق حتى اخلص. متت هذا السيف النوب شلع كتفي، شايله من بداية اللعبة لحد الان، وش وقت الذبة ما ادري.